توزي، تعال يا ولد. بابا بابا، هذا اللحم ايش قد حلو، اشتري لي. اي والله صدق بنيتي، يلا مشينا. لحم لحم تازي، لحم طلي، نص كيلو ب5، كيلو ب10، تعال يا ولد. السلام عليكم، شلونك ابو فلاح؟ هلا بنونه، شلونك؟ لحم. الطير هذا كيلو مال لحم مال طلي، بنتي اشترت لحم مال طلي، بس هذا بنتي يعني بلا زحمة عليك. صح. أبو فلاح. رحم الله والديك ابو فلاح، مع السلامة. ابو نونه، شفت هذا؟ لحم لحم تازي، تعال يا ولد، تعال. السلام عليكم، شلونك ابو فلاح؟ هلا ابو مبين. شلونك؟ اقول لك مرتي مريضة وتريد لحم، ما تعطيني من هذا اللحم شوي جبني. اخوي، خلنا نعطيك من الجو، هذا مو زين. لا، اريد من هذا. اخوي، خلنا نعطيك من الجو. عليك القرآن قل لي ليش. اخوي، انت عزيز علي وما اريد اغشك، هذا مو لحم طلي، هذا لحم مطي. هاي مالك مطبيني المطبينية. اخوي، انا اجيب اللي مال الطلي واخيطها على المطي. اوف، طلعت انت هيك تغش بالعالم، وانا ما ادري، لا ما صح عليك الشرطة. لا. شفيت، راح يكشفوني وراح يذبوني بالسجن. حكمت المحكمة على المدان بالإعدام شنقا حتى الموت، استنادا لأحكام المادة 406 فقرة 1 ألف.